السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى نجيان رفتن جلس جنتا كينيا قرآن في ساينسي جنتا تينيا تندرات نهرتي قرآني مالي ساينسي نو مالي وانجا أورت كولين إلى اللتانا هنجا رمكوبي تينياتي نفانا ترى أفراكي. القرآن في اللغة مصدر بمعنى تلا أو بمعنى جمع جتشوتي. فعل معنى أول تلا يكون مصدرا بمعنى اسم المفعول أي بمعنى متلون. هيك دراخ نرتي جتشا مكا الراوة ما فكنما. وعلى معنى ثاني جمع يكون مصدرا بمعنى اسم الفاعل. هيك لميسا نرتي نتها هندي جتشا هيك اسم الفاعل مكا إسوان تكراوتي فنمو تآيشو. ولما قلتي أي بمعنى جامعة. الجمع أخبار والأحكام والاتكابا خته أدولي كل تهتي في أحكام كل تهجتشو. والقرآن في الشرع كلام الله تعالى منزل على رسوله وخاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم مبدئ بسورة الفاتحة المختوم بسورة الناس. قرآن جتشون أكا شريعاتي جتش ربي أولانا تهيتي بود نبيوتا خنته إرقما محمد الرت عليه الصلاة والسلام خنبوفمه. سورة الفاتحة إيقلي سورة الناس وما يجو أكما ربي سبحانه وتعالى سورة الإنسان آية دمي سدفارة دبته إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. نوت قرآن خنا سرت بوسنس. أما ربي سبحانه وتعالى سورة اليوسف آية لما فرت مالجا إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون جا. نوتي سرت بوفن قرآن خنا دب فما أفان عربات أكا هيك إسابي تنفجا. خنبوفة مي قرآني وقا خمتكا في دبا أفردور. ساينسين رو مالي ساينسين تيوري دا. ساينسين قرانو اوما ما في وانتوتا الدنيا الرتون داودا بيج بانك تيوري دا. أما ساينسين حركة دبا خيسا هنجي تكا قرآن الرا فودن إن شاء الله قبي اتيانتو الرتي هنقم تكا قرآن والفكاتا اي ستي والفال ليس وانجو إن شاء الله خوجي إلى لتانا فيديو انتو يو ستي تولتي لايك جود شير سبسكرايب جوتشو اندقتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.